المزمور 25. إليك يا ربي أرفع نفسي، إلهي عليك توكلت فلا أخزى، ولا يشمت بي أعدائي، فجميع الذين يرجونك لا يخزون، وليخزى من على اسم الباطل يغدرون. يا رب طرقك عرفني وسبلك علمني، إلى حقك اهدني وعلمني، فإنك أنت إله خلاصي، وإياك رجوت النهار كله. يا ربي أذكر حنانك ومرحمك، فإنها قائمة منذ أزلك. أما معاصي وخطايا شبابي فلا تذكر، بل على حسب رحمتك أذكرني من أجل صلاحك يا ربي. الرب صالح مستقيم، لذلك يرشد الخاطئين في الطريق، ويهدي الوضعاء إلى الحق، ويعلم البائسين طريقه. سبل الرب جميعها رحمة وحق لمن يحفظون عهده ووصاياه. من أجل اسمك يا رب اغفر إثمي، فإنه عظيم. من هو الرجل الذي يتقي الرب؟ فإنه يرشده في الطريق الذي يختار، فتسكن نفسه في الخير، وذريته ترث الأرض. سر الرب لمن يتقونه، ولهم يعلن عهده. عيناي في كل حين إلى الرب، لأنه من الشباك يخرج رجلي. إلي التفت وارحمني، فإني وحيد بائس. فرج مضايق قلبي، ومن شدائد تشلني. انظر إلى بؤسي وعنائي، وامحو كل آثامي. وانظر إلى أعدائي، فقد كثروا وأبغضوني بغضا عنيفا. أنقذني واحفظ نفسي، لن أخزى، فإني بك اعتصمت. ليحمني الكمال والاستقامة، فإياك رجوت يا ربي. اللهم افتدي إسرائيل من جميع مضايقه.